السلام عليكم خوتي. من قبل كنت شاركت معكم ساندويتش. انا دابا جيت المحل اللي كيصاوبوا هاد ال bocadillos الشمالي. خديت من عنده واحد تاكوس بخبز تورتيلا، يعني اللي هو ديال الزرع، حيت كاين خبز تورتيلا الابيض وكاين هذا الزرع. خديت انا الزرع، خديت tacos mixte ديال البقري، فيه saucisse وفيه كفته، وخلطت فيه les sauces بالثلاثه، sauce algérienne ومايونيز وكيتشوب. الصراحة جا هائل كيحمق، جربوا هاد الطريقه. رافقته مع الفريت و sauce algérienne. بالنسبة للزوج ديالي خدا هاد الخبز ديال الزرع عامر هكا بالمرتديلا، الباربا، البيض، المهم راكم عارفين ال bocadillos شنو كيكون فيه. حتى هو كان زوين ب 12 درهم، والطاكوس داير ب 30 درهم. وولدي خديت له الفريت ب 3 دراهم مع المايونيز. صراحة هذا المحل هذا زوين، هو باقي ما عندوش اقبال مزيان، يلا حيت يلاه فاتح جديد. هذا راه mini café وسناك. المهم كيجيو عنده الناس هكا بالليل، عنده داكشي غزال زوين، كيدير حتى الرفيسه يوم الاربعاء، الكسكس يوم الجمعه. باقي ما دخلش هادشي، يلاه بادي ب les sandwichs وتاكوس. و les jus عنده 8 دراهم، 10 دراهم، avocat دايرة 10 دراهم، panaché داير 8 دراهم، عنده البانكيك وعنده طويجنات ديال الحوت. كلشي تلقاوه متوفر عند هاد ال bocadillos الشمالي. ها هو مخلي لكم numéro ديالو في هاد الموني هذا اللي منزل على برا. عنده الاثمنه جد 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 مناسبه، يعني راه منزل الثمن لابعد الحدود زعما بالمقارنة مع سناكات وحدين اخرين. المهم انا حاولت نصور لكم غير شوية شوية من الحاجة، حيت كنت معطلة وكان خصني ضروري نمشي للدار. جيت عندهم انا بالليل، انا والزوج ديالي وولدي. المهم ها هما هنا يلاه منزلين هاد الفيترين هادي، فيها خبز تورتيلا، فيها هادشي ديال الخضر مشلضين، وهذا صورت لكم المحل كذلك من الداخل. المهم خوتي عندهم الماكلة نقية وزوينه، المحل نقيقي، كيخدموا واحد جوج ولاد زعما مؤدبين تبارك الله وظريفين، وكيعطوك الخاطر وكيصاوبوا لك داكشي مهور كما كنقولوا، ماشي زعما كيزرب عليك ويصيفطك، لا داكشي مهور وكيسولك شنو بغيتي بالضبط. ايوا نصحكم انكم تجيو عنده، راه كاين في بيت المستقبل واحد.